السلام عليكم، معكم مطبخ ام خديجه. اليوم حنديرو مع بعضنا تدبيره. انا نشتي نديرها في القارص كيعود كيما نديرو بها، ندير بها الشربات، بسبوسه، هاد الحوايج، كاطو نحتاجوهم. عندي القارص غسلته ودوكا نعصروه. غادي ما فيهش حتى الماء بزاف. هكا نرحيو حتى نكملوا الكمية كل اللي عندكم. دركا بعد ما صفيناه رحيناه ندير في هذا القوالب les moules هذو. هكا حطوهم في ال congélateur ومن بعد ديريهم في boîte وحطيهم في المجمد. كي تحتاجي ولا ما يعودش وقت القارص ولا تحتاجي ديريها sirop ولا jus تاع القارص ولا تلقايهم. هكا انا دوك نكمل الكمية هذه ونشوفوه مع بعضنا. دركا نزيدو نكملو برتقال ثاني تشينا نحتاجوها في قدام حاجة. نزيد غسلتها bien sûr، نزيدو نعصرها. اكيد بصح تجينا صفيوها تبقى لكم عام ولا تحتاجوها فوق العام، تحتاجوها ما تروح ما تجي. انا درت غير زوج حبات puisque مازال تشينا غالية، مستحيل نقدروا نعصروا ولا نخبي ولا انا juste هذه نحتاجهم في الكاطو، نحتاجهم في les tartes، les jus، هذه هي. دوكا نصفيه. نرجعوه نديروه في les moules. دركا انا عندي هاد ال moule ما نخدم به chocolat et tout parce que بغيتهم صغار، ما بغيتش ندير حاجة كبيرة. ندير النوع الرشمه اللي بغيتها، الموديل اللي بغيتو. ندير اناناس، نزيد نحطو نتوما، ندير ال banane، نزيد نحطو نتوما في ال congélateur وكي يجمد نديروه في les boîtes. تحبي ديري كاطو مسكوته، بغيتي ديري بها ال goûter تشينا، بغيتي ديري بها بسبوسه، المهم عندك واش بغيتي ديري ديري. هذا شنو؟ هذه هي تنكملوهم. درنا غير زوج حبات، راني قلت لكم تشينا غالية ما نقدروش. نخبيو حاجه اكثر من هاك. دوك انا نحطو في المجمد ونشوفوه مع بعضنا ان شاء الله من بعد. وهذا هو القارص تاعنا بعد ما حطيناه في ال congélateur، هاكا يجي. نجيبو porte-manger ونحطوه على الانواع كل. زدت هذو اللي درناهم ثاني، درنا تاع التشينا ودرنا تاع القارص، ها تاع التشينا. شفتو كيف يجيو باهيين؟ نحيهم هكا تفاح، ها حطوهم في ال congélateur. كي تحتاجوا ديروا بسبوسه ولا ديروا اي حاجه ولا jus ولا، ها عندكم تشينا ما تحكملكمش البلاصه في ال congélateur، ديروا فيها شربات، ديروا واش بغيتو. ها نحيهم هكا. العنب شو باهيين هكا، نحطوهم كي تنحيوهم بعد ترجعوهم في ال congélateur. انا نكملهم كل ونولي معاكم. وهذه الكميه اللي درناها مع بعضنا، زوج حبات شفنا مع بعضنا، زوج حبات قارص صغار، زوج حبات تشينا، والحبات تاع القارص كانوا صغار، mais درنا كميه لاباس بها. ها يجيو باهيين. ها وهذه تشينا، ها banane. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. السلام عليكم.